دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى الف خير. كنتمنى تكونوا بصحه جيده، اموركم هانيه، صحتكم لاباس، العائله لاباس بخير، وليداتكم وكل ما عز عليكم. كنتمنى تكونوا في الف خير وفي احسن الاحوال يا ربي. اليوم ان شاء الله كيف ما كتشوفوا روتين جديد من ضمن التجهيزات الرمضانيه، ونشارك معكم واحد العسل اللي كيجي الصراحه خطير. المهم انا كنصايبو باطروة الماء، وشفت الطريقه ديال الشافنه ديال عبديه، درت اطرو لارو. المهم انا ما عنديش قرايه باش نعبر، ما عرفتش، عندي قرايه ولكن ما عرفتش فيهم اطرو ولا لا. غادي نعبر غير بالكاس. المهم عندي هنا كيف كتشوفوا عندي السكر، غادي نضرب المقادير. اما نتوما يعني ما تضربوش، الا بغيتو تضربوا. المهم بنات انا راسي كنصور، سمحوا لي بزاف انا قطع لي التصوير. المهم هنا كيف ما شفتوا درت 2 قوالب ديال السكر، كل قالب كندير فيه اطرو لارب ديال الماء. المهم عندي جوج ديال السكر يعني 4 كيلو. درت البنات اطرو ونص ديال الماء، يعني هنا درت اطرو ونص تاع الماء في جوج تاع السكر. المهم غادي ندير عويدات تاع القرفه. المهم راه كنت كنصور وتقطع ليا، سمحوا لي بزاف. المهم غندير عويدات تاع القرفه. الصراحه العسل البنات راه كيجي زوين بزاف. وغادي ندير واحد الحامضه، بغيتو ديروا النص ديروا النص، انا درت حامضه كيعجبني هكا فيه الحامض، وحتى الحامض هو اللي كيورينا واش العسل واجد ولا لا، لانه كيتكراميلا كيولي هكا اللون ديالو مارو. المهم انا درت حوينده وحده غادي نلوحها، وغادي ندير هكا واحد نص ليمونه. المهم انا درت هنا اكثر من نص ليمونه، يعني عندي واحد 3 طريفات تاع الليمون، تيبقى لكم اختياري واش ديروه ولا لا. المهم هذا العسل اللي معتمد عندي في هذا هو العسل المعتمد عندي هكا في المعسلات، بالصيب شويه شباكيه وشويه ديال البريوات. غنصايب باش ان شاء الله شويه شباكيه وشويه البريوات. المهم كيف ما قلت لكم عبرت هنا اطرو ونص، عبرت بالكاس العنبه، درت 10 الكيسان، يعني 5 الكيسان هما اطرو ونص ديال الماء، هو 5 الكيسان هما اطرو لاروب. صافي هنا غادي نردو فوق البوطه، نردو البنات فوق البوطه حتى يعني يذوب ليا السكر. صافي نسد الكوكوط ونحسب 45 دقيقه يكون عندي العسل واجد. وبغيت ندير واحد تحيه عزيزه لخالتي فتيحه من سبت غزوله. الصراحه كتقول لي عزيزه عليا بزاف، هذا فضل من عند الله سبحانه وتعالى. كنقول لك حتى عزيزه وبزاف. وتحيه لبنتها غيتا اللي الله يخليها لها يا ربي ويحفظها ليها. شكرا لكم بزاف وربي يخليك. وتحيه لجميع المتتبعات ديالي، وتحيه عزيزه بزاف، تحيه المتتبعات كاملين، تحيه عزيزه. وتحيه لخالتي فتيحه من فرنسا، وخالتي فتيحه من سبت غزوله، وبنتها غيتا. يعني الله يخليها لك خالتي، وشكرا ليك وشكرا للحب ديالك. صافي البنات انا غادي نصايب المقادير ديال الشباكيه. المهم نوريكم انا صايبت الشباكيه، هي باقا ما كملتش القضيه. يلا خديت شي حاجه نقيها ونصايبها. صافي هاد فاش ندوز عاد فاش ان شاء الله نكمل القضيه. المهم خديت هنا النافع البلدي، خديت نص رابعه باش بغيت نصايب ماما 1 كيلو، نصايب ليا انا كيلو. انا ما كناكلهاش كياكلها غير من الدار، غادي ندير غير 1 كيلو الله يجعل البركه. وهنايا حبه حلاوه، خديت نص رابعه ديال النافع، نص رابعه حبه الحلاوه، واحد رويبعه ديال اللوز، ونص كيلو ديال الجاج. المهم هذا المقادير ديال 2 كيلو ديال الشباكيه. ويعني تقدر تشد شي حاجه، ولا شاطت شي حاجه نديرها للسفوف، ما شاطتش راه المهم كنت ناخذ الزيت اللي خاصني زهر بالنسبه للسفوف، كدير فيها غير معلقه ونص ولا سميتو غادي نعطيها لك. المهم خديت القامه، ما بقاتش عندي خرقوم البلدي، راك شفتوا اخر فيديو بان ما عنديش القامه. خديت هاد الخرقوم البلدي رابعه ب 10 دراهم، وهاد الفلفله قال لي زوينه، قال لي راه ب 15 درهم، اما الاخر ب 10 دراهم. هاديك مزيته، المهم قال لي دايره زوينه، وخديتها ماما نيت وقالت لي راه زوينه. خديتها ب 300. وخديت البزار،
ديت 4 ب 300 درهم. المهم باقا ما تقديش. بالنسبه للاخوات اللي قالوا لي سلمى تقدي باش تشاركي معنا التقديه ديال رمضان وحنا كنستافدوا منك بزاف، بغينا نتقداو ان شاء الله اختي غادي نشارك معك التقديه على راس العين. غير صبروا شويه وغادي اي حاجه بغيتوها غادي نشاركها معكم. المهم غادي نصايبوا ان شاء الله البريوات ماشي في هذا الفيديو، غنشوفوا الفيديو الجاي ان شاء الله. غادي نصايبوا البريوات بكاوكاو والزلجلان، وغادي نصايبوا البنات شباكيه ضروري، ونصفوف في الشك ما عرفتش نصايبهم ولا لا. المهم في الشك غادي ندوز باش نحط المقادير ديال البيتزا ورجع معكم. المهم البنات كيف ما شفتوا انا دابا غادي نحط هكا ندير هكا قدامكم المقادير ديال البيتزا. المهم انا كنعجن دائما دقيق عيني ميزاني. المهم ديروا نتوما كيلو ولا على حساب، انا نقدر شحال هنا ونقول لكم. ويلي على الجيران شتاري حشو. ماما سمعت هاد الغوات اللي داروا؟ صافي سير تجلس. الله يدير ما خلق. المهم كيف ما شفتوا انا حطيت هكا تقريبا 1 كيلو ونص، وغادي ندير هكا 2 كيلو لاروب ديال الدقيق، وغادي نكمل 1 ديال القمح. القمح تاع الدار، القمح الكامل. المهم في البيتزا اللي كنشاركها معكم كندير لها الفينو. دابا درت القمح تاعي الكامل، راكم عارفين ان القمح صحي. غادي ندير شويه ديال الزعتر، خالتي زهره حادقه انا مش الزعتر نسيتها، خديتها مع خالتي زهره. واخده الزعتر خضراء نخليها حتى يتساد. تحيه لك يا خالتي زهراء، الله يخليك لينا يا ربي. المهم الزعتر راكم عارفين كتجي زوينه في هكا في الجيني تاع البيتزا. صافي نزيد هاد العريش وباش هكا نحكوها هكا نحكوها نحاولو منطيحوش هكا العبيدات نحيدوهم. نشوف واش واضح حتى شوفي الا كنت كنصور في العدس في السن وتحبس لي التصوير. المهم غادي ندير نجيب كاس باش نعبر. تقريبا كاس لاروب ديال الزيت البلديه وكاس لاروب ديال الزيت الروميه. المهم هاد المقادير ديال ندير كاس ديال الزيت الروميه. هاد المقادير البنات ديال 2 كيلو تاع الدقيق، كاس لاروب ديال الزيت البلديه وكاس ديال الزيت الروميه. صافي ندير شويه ديال الخميره، واحد المعلقه صغيره شفتوا. شويه سكات، شويه ديال البحار، شويه تاع البحار اولا البزار. المهم كيبطيو هكا كتعجبني
حارفين البيتزا. واحد التماره وحيده، ندير غير وحيده. واحد المعلقه ولا جوج تاع الزبده. دابا نشارك معكم ان شاء الله واحد الطريقه اخرى اللي كتجي زوينه هكا بالخلاط الكهربائي، نشاركها معكم. انا درت معلقه كبيره، يعني معلقه عامره ديال الزبده البنات. ان شاء الله غادي نشارك معكم كيف ما قلت لكم بريوات، شي حاجه زوينه، شي حاجه جديده، غير صبروا عليا. راني هاد الايام ماشي كتقول ماما شوفني هي، انا كتقول لي ماشي على برجك انت، ماشي على برجك. ما عرفتش البنات فيا واحد اللخصه في قلبي، ما عرفتش تاعي، بغيت نمشي ندوز وقال لي ما كاينش دوال، ما عرفتش. نشوف باش نسخن عليها ونجي. يلا نتوما معايا. نسيت غادي ندير السنيده، ندير واحد طيب. انا مش غريبه، انا واحد جوج معالق ديال السنيده البنات. انا دابا مضوبله المقاطع، قلت عاجنه غادي نعجن مره. جوج معالق ديال السنيده والمليح. ويلي ليا مليحه البنات، مليحه على حسب الذوق صافي. خدنا درناها، خدنا درنا البلديه، زيت روميه، الزبده، صافي هادشي اللي كندير فيه. الزعيطه نسخن مويها ونرجع معاكم باش نعجنوها. المهم البنات غادي ندوز باش غادي نعجن. المويه دافيه، الا عندكم حليب بودر زيدوا واحد المعالقه. المهم غنشارك معكم هذيك المقادير بوحدها، وهاد المقادير صراحه كتجي خطيره اكثريا. الا بسبستوها هكا، بسبستو العجينه كامله هكا بداك الدقيق. المهم انا ندير خامه صغيره، غادي نبسبس غير شويه ونجمع. انا عزيز عليا نعجن في هذا الخامه، راه كاينه العجانه وكلشي، والله يستر البنات وصافي. المهم الا كاين هكا شي بيني ولا سمينه ولا شي قصريه بقاو ديروا لها بحال هكا، ودلكو ديك الزيت مع ديك الزيت والزبده مع الدقيق باش تجينا مرقه. ديك العجينه الباط تاع البيتزا من الداخل. صافي البنات انا غادي ندلكها نجمعها وندلكها ان شاء الله ونرجع معكم. المهم دقيق القمح البنات راه محيده منه النخاله، غير ديروا راه كتجي صحيه احسن من الفينو. الا كان عندكم دقيق القمح ديروه. انا رجعت يلا طحنت وعطاتني شويه باقي القمح كاع ما صايبته، ضروري غادي نصايبو معكم ان شاء الله في تحضيرات رمضان. ضروري طلعوا السطح نشمشو ونطلع معكم. صراحه عرفتي شحال بيني وبين السطح ما طلعت لي. يلا بلا ما نطول عليكم باش ما يجيكمش الفيديو طويل، غادي نحبس حتى نجمعها ونرجع معكم. المهم البنات كيف ما كتشوفوا انا من بعد ما جمعتها زدت شويه الخميره حتى جبات لي العجينه هكا كثيره، وغادي ندلك هكا ندلكها مزيان. راكم عارفين ان دقيق القمح راه كيبغي يدليك. ندلكها السبوعيه البنات، الجامه كاينه وانا نعجن بيديا. هذه هي السبوعيه، ماشي مشكل غادي نصبروا. صافي ندلكها مزيان. قال لك باش تعرفي المراحل كاع عطاش طرحه تاع العجينه قول لها عجنيها شوف تشد لك ولا لا.
العجينه الصراحه كطيح الكتاف تاع عدوزتي. كنت باقا مع عدوزتي كنا كنعجنو، كنا بعض المرات كنفيق هكا مع 5 تاع الصباح كنعجنو هكا شي 6 باش نفطرو، ولا بقى لينا الغدا كنتغداو به. ملي في العشيه تاع ضروري خاصك شي 10 ولا راكم عارفين بان العربيه ديالك تبارك الله. صافي نكمل ليك ونرجع معاكم. المهم الغزاله ديالي كيف ما شفتوا، يعني من بعد ما خليت العجينه هكا ارتاحت واحد 15 دقيقه حتى ل 20 دقيقه. غادي ندوز باش غادي نشكلها كويرات صغيورين بحال بغيت ندير البطبوط. غادي نشكلها كويرات صغيورين ونديرهم هكا في دقيق القمح، نكورهم في دقيق القمح صافي. نبدا المهم بحال بغيت ندير البطبوط، ونبدا هكا نشعل الفران ونبدا هكا نقرص. المهم انتم غادي تشوفوا غادي تشوفوا ان شاء الله الطريقه. الصراحه زوينه زوينه زوينه، جات زوينه بزاف وجات اطبا وجات فنه. وراكم عارفين ان دقيق القمح يعني راه صحي، داكشي علاش درت دقيق القمح، وصراحه جات زوينه احسن من ديال الفينو اولا ديال الفورس بوحدو. صافي هنا كيف ما شفتوا دهنت يديا بشويه ديال الزيت، وغادي نخرج كويرات صغيورين، يعني ما بغيتش بزاف هكا كبارين، بغيتهم غير صغيورين. ما غاديش نبقى هكا نسرح ونقطع وسميتو، لا غادي ندير هكا كويرات في الجهد هكا ما صغارينش وما كبارينش، وغادي نحط حتى نكمل هاد الكميه كامله اللي عندي ديال العجينه. عاد فاش غادي نبدا هكا نقرص وندخل الفران. المهم كيف ما كتشوفوا انايا غادي نمشي بهاد الطريقه، يعني نكور ونديرهم في الدقيق على هاد الشكل. صراحه كيف ما قلت لكم راه جاو زوينين بزاف. كنتمنى انكم تجربوهم وانا متاكده غادي يعجبوكم. وشكرا لكم بزاف بزاف. صراحه كنفرح ملي كنلقى تعليق زوينين، كنفرح ملي كنلقى الناس تيبغيوني، يعني بزاف الناس تيبغيوني، وهذا فضل من عند الله. ما بقيتش غادي نديها في التعليق سلبيه، يعني قدام تعليق سلبي كاينين تعاليق كثيرين ايجابيين وزوينين من عندكم. شكرا للبنات اللي هكا كيشوفوني ما حطيتش وكيتصلوا بيا وكيقولوا لي سلمى كنتسناو في الفيديو، فهذا الشكر وهذا فخر ليا، ويعني كنشكركم بزاف بزاف بزاف. اليوم هاد السيمانه ان شاء الله كامله غادي نديروها تجهيزة رمضان. المهم غادي نشارك معكم. المهم هادوك راه كيف ما شفتوا كورتهم، غادي نشارك معكم شباكيه، غادي نشارك معكم بريوات، نشارك معكم التقديه ديال رمضان، لانني ضروري ما نخرج نتقدى واخا الحجز. غادي ندير واحد النهار ديال التقديه ونخرج نتقدى داكشي اللي خصني كامل، يعني باش هكا ما بقيتش نخرج، يعني ما نخرجش بزاف قليل. يعني الا خصات شي حاجه من يكون طالع من الدار هكا من المرسى نوصي عليها يجيبها ليا. ضروري ان شاء الله ما نشارك معكم التقديه. واحد الاخت قالت لي شاركي معنا التقديه. ما غادي نشارك معكم ان شاء الله اشنو غادي نجيب، اشنو غادي نصايب. غادي نصايب ما عرفش واش غادي نصايب الصفوف ولا لا. المهم باقي في الشك، يعني اصلا ما تناكلوهمش بزاف، ما عرفتش واش غادي نصايبهم ولا لا. المهم الا صايبتهم غنشاركهم معكم، ما صايبتهمش باش توني باش تكون صافي. هنا غادي نكمل التكوار ديال هاد العجينه اللي عندي، ونكور حتى هادو كنت بغيت نديرهم غير وحيده هكا، نديرهم هكا وحيدات كبار، ولكن صافي غادي حتى هما غادي نديرهم كويرات، وغادي حتى هما غادي نديرهم كويرات صافي. ونجمع نوجد اللاطه ونبدا باش نطيب. يلا هانتوما معايا ما تمشيو فين. المهم البنات كيف ما كتشوفوا انا قربت بالنسبه لي، خليت هكا وحيدات باش غادي نوريكم. ما قرصتها لا بندلك لا بوالو، كندير هكا شويه ديال الدقيق نقرص غير بيديا ساهله ودغيا طيبتها، يعني ما خداتش ليا بزاف تاع الوقت، غير كنسهلها هكا شويه. نحاول انني نشد ليها هكا نشوف الفران
صافي وغادي ندير هكا الفرشيط وكنت راني حبيت عليها ونشوف مع بعضياتنا العسل والشطار بحال هكا. يعني ساهله وصحيه 100%. كيفاش راه فيها السكلود، فيها الزعتره، فيها يعني القمح في العجينه. زوينه البنات بزاف بزاف. كنتمنى انكم تجربوها، وكنتمنى ان الاخوات اللي طلبوا البيتزا نكون لبيت الطلب ديالهم. وان شاء الله غادي ننزل معكم واحد الطريقه اخرى بمقادير اخرين بالفينو ان شاء الله. غير الله يرزق الصحه والسلامه البنات وصافي. الصحه راه هي كلشي. الله يرفع علينا الوباء يا رب. صافي هي وحيده هذه غادي نحيد هاد اللافا ونجمع الدقيق. شتو راه ساهله البنات. هانتوما شوف راني نطلق لكم الكاميرا. صافي وغادي نخرج هذيك الزلطه. شوفوا عجينتها راه زوينه لانني دلكتها مزيان حتى ولاو كيبانوا فيها هكا فقاعات. صافي نحيد هاد الزلطه ونوريكم. انا درتها لماما هاد البيتزا. البنات درتها ماما داكشي علاش درتها شويه. الله يرضى ماشي بزاف ولكن غير شويه، شي وحدين هكا الفوق. هذيك راكم عارفين البيتزا كتعجبني تكون رقيقه. هذه راه ما غليظاش هانتوما ولكن راه زوينه. شوفوا كيفاش جات رائعه البنات بزاف. المهم هذاك المثل اللي قلت لكم ديك الخطره كملات ليا جميله. قلت لك شكون شكر العروس، امها وخالتها وحزارتها جارتها. ايوا هانتوما صراحه فن بزاف. صافي انا غادي نجمع حتى تبرد ونوريكم الشكل النهائي وطريقه الاحتفاظ بها. نجمع هذا الروينه ونرجع معكم. المهم بنات من بعد ما كملت البيتزا كامله كيف ما كتشوفوا جات زوينه بزاف، جات رطبه وجات فتيه. المهم هاد البيتزا البنات انا مصايباها لماما بحكم انها ضارينا رجليها وما تقدرش هكا على الوقفه بزاف. قلت نحيد عليها واخا غير لاباط تاع البيتزا وشويه ديال البطبوط ديروا هكا في كونجيلاتور. صافي كيف ما شفتوا غادي ناخذ هكا ندير 6 اولا 8 في بلاستيكه. المهم هي راه تخربق شي حاجه ما غاديش دير غير بيتزا بوحدها من طبيعه الحال. كيف ما شفتوا غادي ندورهم هكا في السلوفان ونزير عليهم باش ما يدخلش ليهم البرد في الكونجيلاتور. والصراحه كيجوا زوينين البنات. شوفوا كيجوا رائعين ونصيبهم في الدار حسن من ناخذوهم من الزنقه. صافي هنا غادي نكمل وغادي نسوس هكا الدقيق لان هكا كيكون فيهم داك الدقيق اللي قرصت به نسوسو باش ما يبقاش ليا في العجينه. وعاد فاش نبقى هكا نلوي في السلوفان. ومهم صراحه المهم ماشي نشكر راسي ولا شي حاجه، صراحه جات زوينه. وراكم عارفين ان دقيق القمح يعني راه صحي 100%. هنا غادي نكمل ندير هكا كل حجم، كاينه صغيره وكاينه درت طايات البنات. المهم ماشي مشكل، المهم انني درتها وصافي. غادي ندير يعني كل وحده وخدتها يعني قدها. الا كانت شي حاجه صغيره غنديرها صغيره، كانت شي حاجه كبيره غادي نديرها مع الكبيره. وغادا بحال هكايا حتى نكمل الكميه كامله. وضروري ما نرجع معكم باش نكملوا الفيديو ونشوفوا العسل كيفاش جا. صراحه كيف ما شفتوا انا كنبغيكم بزاف. المهم من بعد ما كملت جات زوينه وجات خطيره.
البيتزا جات زوينه. المهم العسل ها هو بجد البنات، ما غاديش نقدر نقول لكم دابا شي حاجه عليه. غادي ناخذ واحد شويه نديرو في الكونجيلاتور نشوف الكثافه ديالو، وحتى الغدا ان شاء الله وغادي نكمل معكم ونوريكم العسل كيفاش جا. المهم ملي كنشوفوا هكا الليمون والحامض تعسل على هذا الشكل، يعني العسل ديالنا راه واجد البنات. شوفوا، وملي كتوزي بحال هكا كيهبط خيط، يعني راه العسل واجد. يلا انا نرجع معكم وناخذ شويه نديرو في سليفه ونرجع معكم. المهم بنات كيف ما كتشوفوا هو العسل درتو هكا شويه في الكونجيلاتور، يعني راه واجد. مازال هذا راه باقي ما بردش بزاف، غادي يبرد. شوفوا المهم بنات هنا غادي يسالي الفيديو. كنتمنى انه ينال الاعجاب ديالكم ويعجبكم. كنتمنى انكم تجربوا هاد البيتزا وتردوا عليا. صراحه جات زوينه بزاف. وهنا البنات العسل حتى الغدا ان شاء الله، وغادي نكمل معكم تتمه الفيديو، تتمه العسل. يلا بسلام عليكم، خليت لكم راحه، ونتلاقاو ان شاء الله في لا فيديو جديد. شكرا على التعليق الزوينين وعلى الحب ديالكم وعلى الدعم ديالكم. بسلام عليكم.